السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواننا، اليوم بينا نتكلموا رسالة للشباب، لأن بزاف ديال بعض الشباب اللي أنهم مضرين مساكن ما عارفين ما يديروا. الشباب خاصكم تخدموا وما تسناوش فرصة باش انكم تحققوا الاحلام ديالكم. ما خصكمش تسناو فرصه، لان كاين بعض الشباب تنعرفهم انا كيتسناو فرصة تجي، تيتسنى فرصة تجي في الحياة ديالو باش يحقق الاحلام ديالو. وعلى هذه الطريقة خويا ما يمكنش تزيد لقدام، ما يمكن دير والو في الحياة ديالك. وصراحة كاع اللي كيتسنى فرصة ان تجي فرصة في الحياة ديالو باش يحقق الاحلام ديالو ما غادي يدير والو، ما غادي يدير والو في الحياة ديالو. الحياة أخوت كلها تجارب، ومن أحلى الحياة أنه يكون فيها التجارب، واللي كيعيش الحياة زوينة هو اللي كيدير فيها التجارب، لأن الحياة ما فيهاش شي حاجة من غير التجارب. الحلاوة ديال الحياة هي أنك تقلب على التجارب وتقلب على حوايج ديرهم وتعيش جميع التجارب في الحياة تعيشهم باش تستمتع بالحياة، لأن الحياة قليلة. الحلم خاصك تحلم، حلم حلم حلم، باش ما حلمتي مزيانه تعطيك واحد la charge اللي هو زوين. حلم حلم في عشرات الاحلام، حلم 20 حلم كل ما بديرهم، وإلا حققتي جوج الاحلام فهاد الشيء اللي حلمتي راه مزيانين، راه تعيش بهم مزيان. اما باش تسنى فرصه، تسنى انت الحياة ديالك كلها هي بانيه على فرصة باش تجيك فرصة وتحقق الحلم ديالك، ما غتوصلش. كون على يقين ما غتوصلش. هذه رسالة للشباب. شوف، باش ما حلمتي وخدمتي، عطيتي، قلبتي وبحثتي ودرتي تجارب وجربتي هادي وجربتي هادي، وعندك هدف في الحياة ديالك بتوصل به، يعني راه غتوصلوا الا كنتي كتحلم وتدير العمل وتزيد الحلم تزيد العمل انك تبحث، يعني راه توصل. كمثال، ويا ريت الشباب يعود. انا كنهضر كشخصيا، انا كان الحلم ديالي هو انني نخرج لاوروبا ونخدم في اوروبا ونشوف الناس ديال اوروبا ونخدم هادشي في الصغر ديالي. يعني كنت كنحلم وبقيت تابع هذاك الحلم ليومنا هذا. يعني هذا حلم لربما وعسى انا حققته، ولكن ما بقاش عندي المجهود ديالو. يعني دابا عندي امكانيات باش انني نخرج لاوروبا، عندي الامكانيات باش نخرج لاوروبا ونخدم في اوروبا. المشكل اللي فيه، يا ريت، قلت لكم يا ريت الشباب يعود. دابا انا ولدت وليدات ولا عندي وليدات، الحلم ديالي تحقق بالنسبة لي انا، سواء خرجت او ما خرجت، المهم الحلم ديالي حققته، تحقق. يعني عندي امكانيات باش نخرج انا لاوروبا ونخدم، ولكن دابا الحمد لله خدام في بلادي مزيان. والحاجة اللي هي صعيبة هما عندي الوليدات، والانسان ملي تيوصل للوليدات تيولي عنده وليدات تيولي ما تيبقاش، تيبقى عندك واحد la force باش انك تمشي تخرج وتخدم. ما بقاش عندي، يعني مشى من الشباب، الشباب ولاو عندنا مسؤوليات، عندنا وليدات، عندنا شحال من حاجه، ما يقدرش. ولكن بالنسبة لي هذا حلم حققته انا. واخا ما نخرجش، واخا ما نمشيش دابا، ما باقيش عندي نمشي، المهم عندي الامكانيات باش انا نخرج اوروبا، تتسمى هذا راه حلم. ولكن ما كنتش نتسنى فرصه. انا كان عندي حلم وكنت نقلب بيت باش نخرج وباش ندور وتانا نمشي، ولكن كان عندي حلم، وهذاك الحلم بقيت كنبحث فيه اليومين هذا وحققت هذا الحلم. ولكن سوا مشيت سوا ما مشيت، المهم راه حلم ديالي حققته. هذه رسالة للشباب، انا كنقول لكم هذا الشيء رسالة للشباب. كاين بعض الشباب اللي عندنا هنايا مساكن يتستاهلوا ويكونوا بخير وعلى خير، ولكن العقلية ديالهم ما فيهاش، ما فيها. عندهم الحلم، تيتسنى، ماشي عندهم حلم، تيتسناو فرصه، واللي تيتسنى فرصة ما عمره غادي يوصل. يحلم وينوض يخدم ويقلب ويدير تجارب ويطيح في هادي ونوض من هادي ويدير هادي، واليأس ما خصوش يكون عنده، لان الاحباط هو عدو ديال الانسان. الا جاك الاحباط ما توصلش وتلقى راسك مدمر. انسان يبحث ويقلب ويعيش تجارب، يجرب جميع الحوايج، جميع الحاجة اللي تقول لها راسو يجربها، واللي هي صالحه. ماشي التجارب اللي ديال شي حوايج اللي ما خدامناش، انه غتمشي واحد يبدا يسكر وبدا يشرب وبدا تيحلم. لا، هادشي خاص بنادم يعيش تجارب ديال باش يزيد لقدام، باش يتقدم ويزيد لقدام. الحمد لله احنا عندنا شعب واعي، عندنا شباب واعيين الحمد لله. يعني يبحث الانسان على العمل ديالو، اشنو بيدير، يشوف الهدف ديالو في الحياة ديالو اشنو بيدير، ويقلب على التجارب باش يوصل لهذاك الحلم ديالو ويحقق الحلم ديالو ويكون كل شيء بخير. لان شوفوا الاخوان، انا اعوذ بالله ما قلت، انا تزوجت صغير، ما عنديش، تزوجت على 18 عام، وهذا كان عندي حلم حتى هو انني بغيت نتزوج وندير وليدات، وحققته ودرت وليدات، رغم ان الظروف كانت صعيبة لواحد الدرجة قاسية بزاف. تزوجت صغير، باقي في سن المراهقه، عندي 18 عام، كانت الحالة المادية ضعيفة بزاف، ما اعتمدت على والديا، خرجت كريت ب 6000 انا والمدام عندي، والمدام عندي حتى هي صبرت معايا وتكرفصات معايا وتزوجت اصغر مني هي. كان عندنا الحلم ديال ان نديروا وليدات، درنا وليدات الحمد لله وقادين بهم، سبعة ديال الوليدات وحمدت الله وشكرت بهم، وخدام عليهم وتنكافح عليهم وعايشين بخير وعلى خير. هادي كان عندي حلم وحققت هذا الحلم، رغم انك تكون عندك احلام كثيرة وما تحققش منها، تحقق منها واحد النسبة قليله، يعني كتعيش بها سعيد. لهذا للشباب انا نقول لكم حلموا وخدموا على الحلم ديالكم توصلوا ليه. خدموا على الحلم ديالكم، وإلا حققتوا باش ما حلمتي بزاف راه زوين، واللي حققتي فيه راه زوين، وما تخليوش الحياة العمر ديالكم يضيع العمر ديالكم يبقى تيضيع منكم بدون احلام. هذا الفيديو يكون خفيف على القلب ديالكم، وشكرا بزاف. وان شاء الله دابا نديروا اللي عنده شي استشاره وبيستشر معايا نفيدو بداكشي اللي عندي، وربنا وعسى الكمال على الله سبحانه وتعالى. السلام.